يا زلمة ذبحتنا خلص، اسمع نسينا انا ضوت معي. بس امشي يا زلمة، ها مش ضايل اشي، يلا يلا. والله غير ذبحتنا يا زلمة، علي ضمان بدي اصمت وانت بتقول لي امشي امشي امشي، مش قادر امشي كمان. هاي بس امشي يا زلمة، مش ضايل اشي، يلا ها هاي احنا قربنا. حل عني، اسمع علي ضمان طلع رجلي ولعوا طاح الدم منهم، بقبشوا رجلي من المشي. بس امشي يا زلمة. إلك ساعتين بتضحك علي وانت بتقول لي امشي امشي امشي، بس شوي وقربنا نصل. اسمع بس لهون وبس ولا خطوة ثاني لعنك ابو عظام ابي يا اخي وانا ماشي. يلا ها. لا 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 انسان يا حبيبي. ابو 15 كيلو بالساعة 15 كيلو. البس فوق. انسان ولا بدي البس ولا حاجة. انا هون يا اخي سيبني بيع. بقعد على الارض هقيت. طب خلص تعال ركبك بسيارة، تعال. شو تركبنا في سيارة؟ انت كاسة قهوة معكش تشتري لي طلع جيبي ها؟ معيش ولا شيء، حل عني. بس امشي بدبرها، امشي. شو تدبرها؟ تعال. فاضي فيش فيها الا المحارم. بدك تركب ولا بدك تمشي مشي؟ كيف بدك تركبنا؟ بده 50 شيكل هقيت اجار الطلب الشوفير. طب شو عليك؟ تركب ولا ما تركبش؟ بركب. طب خلص تعال امشي معي. ها؟ بس انا بخصنيش ها. بخصكش بس امشي معي. خوفش انت، خوفش. انا بخصنيش ولا في شيء ها. ما خصكش انت، خلص بس اهدى شوي. انا بخصنيش ها. هي اجى تاكسي، ولا شيء ولا شيء ولا كلمة. انا بخصنيش ولا كلمة، بخصنيش انا. النسخة الأصلية عبر صفحة ليزر كليب للإنتاج الفني. يعطيك العافية. هلا حيا الله حبيبي. فاضي يا أستاذي؟ فاضي. وين رايحين يا أخي؟ على الخليل. على الخليل؟ لحالنا. تاخذنا؟ طلب تطلعوا؟ قديش بدك؟ اسأله قديش بده. مش مشكلة بنختلفش معي، يلا اطلع اطلع. توكل على الله عم الحاج. توكل على الله. والله تخرب بيتي، والله تخرب بيتي يا رب. والله وجهه مقطع موصل هذا انسان، والله غير شقفنا كفته. بس اهدى بقول لك انا اهدى، والله جبنا بحضنا انا. اسمع انا اقول لك. عرفت كيف انا بقول له يعطيك العافية؟ ايدك بتكون على الباب. هي اني شايف بس والله هي يا زلمة والله العظيم ما تكشفنا. ايدك بتكون على الباب. من هاي احطها. طيب حلو، من حد ما اقول له باب العمارة اللي بنشتغل فيها يعطيك العافية لشوفير بوقف سبع خياله ما تلحقنا، بنضل شاردين احنا التنين وبجبني. على العمارة اللي بنشتغل فيها ضل طالع. بلاقيك على الطابق التاسع فوق. على الطابق التاسع. ماشي، إذا بتمسكنا بشيلك. لا إن شاء الله بس رجلي يحملون والله بوجه رجعك. وإيدك تكشفني. لا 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 ها. احنا وصلنا وصلنا. اوعى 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 تخاف، اوعى تخاف. ماشي. بسم الله بسم الله بسم الله. يعطيك العافية يا حاج، هون عندك. هون تنزل الشباب؟ باب العمارة هادي. ما قلت لك. حياك الله. الله يحييك. ايوه روحوا. جيت. اسمع اسمع شو صار مع الشفير؟ انا الشفير، بس استر على عرضك، احنا من ايش هربانين؟ روحوا. لمزيد من الفيديوهات زوروا موقعنا على الفيسبوك ليزر كليب للإنتاج الفني.